يا عم انتوا كلكم داخلين عليا ولا ايه؟ حط يلا، حط. يا الكلب. يا اخي يا اخي، ازاي بوني كان زمانه حطها بقى؟ شفت بقى انت؟ شو عشان تعرف بس الفرق ما بينك وبينه. اعذرني بس هتطلع بره برضو، عشان ايه يعني؟ انت بتهرج يعني، ما ممكن حد يجيب جون دلوقتي، خلاص بقينا تعادل فشكرا. استفدت انا ايه بقى؟ جايب لي جون بالعافيه. يا ابن اللعيبه يا اكرم، يا ابن اللعيبه يا اكرم، انا ما اعرفش برضه انا ليه حاطك دكه برضه. انا ليه كنت بحطك دكه وبلعب عليك انسو فاتي؟ ما اعرفش. ايه الجون سهل جدا يا جدعان، ما يا جدعان ما تمسكوا نفسكم. ده انتوا مفيش خالص. يا ابن اللعيبه ادميلسون، يا ابن اللعيبه ادميلسون. خلصت يا باشا، كسبنا الحمد لله 3 نقط الحمد لله.